جديد معاكم عبود جيمر من قناة عبود جيمر. شو الصوت؟ في واحد مهكر حسابي يا شباب. طبعا لو سمحت لا تغلط، لا ما في تغلط، حد مهكر حسابي. لا تغلط. هذا صاحبي معي بالتصوير اليوم، راح يصور معي. خلينا نسلخه. المهم خلينا اليوم يا شباب، اليوم الفيديو عن اول شيء رمضان كريم. اليوم يا شباب كم مرة تقول لي رمضان جميل كريم؟ اليوم يا شباب الفيديو عن راح نعمل حظيرة حيوانات. راح نروح نجمع شوي خشب، نحولهم لفنس. بعدين راح انا لقيت كم خروف وكم خنزير وكم بقرة ولاما. اللاما راح ابني له بيت بهي الحلقة كمان، بيت بسيط بعدين نطوره. وراح اجيب عبسان تعال شوف صندوق، تعال ادخل على الصندوق. واليوم راح لقيت خشب وفنس، تعال طيب. واليوم تعال شوف الصندوق فيه فين. طيب ثواني. اليوم راح كم راح نعمل الحظيرة. بعدين راح نكاثرهم. انا في عندي مزرعة ويت، فبنستفيد منها كمان، بس لا تضرب. متت. وخلينا هلا نكمل بالفيديو. هلا رجعت لكم، بس لما حولت. المهم خلينا نشوف في فنس. لا ما في. الصندوق اللي تحت على اليمين. خلينا نروح نجمع خشب ونرجع لكم. تعال ايمن تعال، يلا نجمع خشب. هاي خشب، انا زارع كم شجرة هون. فنس البرتقالي حلو ولا؟ خلينا نجمع الفنس العادي الأوك. اوك. طيب بس ثواني ارجع. هذا 1 2 1 2 3. ما نخرب المنظر. يلا تعال ايمن. اوك. بس اليوم راح نروح نجمع خشب اوك او ممكن سبروس، لان السبروس انا عندي اياه مليان في منطقتي. هذا هو السبروس. تحت في دجاجة دجاجتين وزي يقول لي لا في حيوانات. ايه وكمان لقيت دجاج. خلينا هلا. تعال ايمن نجمع. وينك؟ تعال خلينا نكمل. عشان نشوف. خلينا هلا نكمل. ما عندك شيء يا ذكي؟ عندي دجاجتين وخروفين، هذول مزاوجن وبيصير بيتكاثروا عادي. ايه في هناك. انا عندي مليانة، لا تخاف، انا مجهز الوضع. خلينا نجمع كمان شوية خشب. ستك خشب بكفي صح؟ ايه. محلل. إيه لا ممكن. اي محل شوف يمكن يكفي. محلل بكفي. يكفي شوف. لكن بعدين كل 2 بيعطونا 4. بكفي. صار عندنا هيك تقريبا 16 بيساوي ستاك. هاي انا عندي رد. ما عندي. انا في عندي. تعال بسرعة لعندي. تعال. في بقر. وين؟ خلينا. يلا. دريم. يلا خلينا. طيب يا شباب، باخذ البقرة انا وايمن. نروح على البيت ونرجع لكم. وهنا بظلام الليل وهلا نعود رجعت إليكم. لكم شباب. مشان نكمل الفيديو طبعا. هلا خلينا نروح ننام. انا معي تخت. هذا التخت ابيض. انا ما عندي شيء. في صوف بالشست. روح نام يلا بسرعة. ايوه
فوق فوق فوق. ايوه كمان يلا بسرعة بسرعة. في عندك وردة صفراء أو خضرة خضرة؟ لا يعني عندك شو عندك ألوان؟ ما عندي ولا شيء. هل تبقى لون؟ لابس عندك؟ يلا هلا انا من الخلص. عندك لابس؟ لابس لا. أنت عندك لاما صح؟ لا ما ايه. هلا راح نجيبه. إيه خلينا هلا ما دام صحينا يا شباب. شيل تختك انت. خلينا نحولهم لستاك. لا تضرب. غلط. خلينا نحولهم لستاك. بعدين راح نحول كم وحدة هيك. نعمل كم فنس. هاي بثلاثة 12 بثلاثة. كل تقدر إنه كل يعني ب 38 بتكفي صح؟ كل الخشب اللي عندك. طيب ثواني خلينا نعمل 7 فانس يلا. طبعا شباب في سر يعني في المنطقة اللي شباب طبعا في سر في المنطقة اللي هاي المنطقة شو اسمه؟ ما هي الشخصية هاي. لا المنطقة اللي تحت بيت عبد السلام. كريبر. فجرت بيتك. لا ياس. طبعا انا عارف الحالة انه ما يفصل. طبعا ما بيفصل فوري. طيب خلص خلف الكواليس انا بظبطه. انتو خلف الكواليس. بس خلينا نكمل هلا. شو الكريبر هذا؟ يجد كريبر يمكن تدري. طيب يلا يا شباب خلينا نبني المزرعة. بس وين نبني؟ وين نبنيها؟ هون راح نبنيها هون. بس اقول لك شو خلينا نجي نحط الفنس. منطقة كلها كريبرات. روح لك كل. ايوه ذبحته. يلا خلينا نبلش. انا راح ابني وايمن راح يحميني. شو ما في غير 12. جبت عدد قليل. روح جمع خشب. انا عندي فنسات مجهزهم وانت ساحب علي. طيب روح جيب من اللي يجمعهم ستاك اذا عندك ستاك. واعطيني نصا يلا. بس لون ثاني عادي بصير اصلا الوان. انا مجمع من الاول. عادي نحن مجمعين من السبروس يا شباب. يلا ايمن بسرعة تعال اعطيني. وين الستاك الثاني؟ انا راح اجي لك. خذ انت ستاك وانا ستاك. يلا بسرعة. ايوه عندي ستاك الثاني. ولكن انا جايك خليك. جيب ستاك انا واعطيني ستاك. يلا انا جايك. يلا وينك؟ بسرعة ورا البيت. تعال ورا المزرعة. كمان من جايك. يلا بسرعة اعطيني. يلا اعطيني. تفضل. ثانك يو ايمن. انا حكمل هي وانت ساوي وحدة تانية. طبعا انا خلف الكواليس على الاغلب راح اغير اللون مشان يكون كله لون موحد. كأنه غلط شوي عملنا. لا عادي شوي. طبعا هون راح تقولوا فيه غلط. انت كم راح تسويها؟ ما بعرف حطيت اي شيء. هون راح شو راح تسوي؟ اوكي عادي يلا. ها خلينا نعمل منظر. لا نعمل. لا ما راح تصير. لازم اطول بس شوي. واحد يعمل فانس ما بصير صح. اوكي انا رايح على البيت شوي اعمل كرافتنج. اعمل بوابة. شو؟ بوابة الفانس.
يلا بسرعة بسرعة بسرعة. كأني كبرت الحظيرة كثير. هاي الحظيرة راح نقسمها قسمين. أنا سويت من كبير. من وين البلو كاربت؟ من وين البلو كاربت؟ أنا صنعت قبل شوي عشان نحطه علامة. نحتاج شوي خشب. وين خشب؟ شو ما في خشب. اضطر اجمع من اي لون عادي. مخفرين يا حبيبي. إنها الطفرة وما أدراك ما الطفرة. إيش هي ما الحظيرة؟ كبيرة. نعمل بوابة 1 2 3 4. بكفي صح؟ بكفي. أصلا زيادة. وزيادة هي. فخلينا نكمل. ما تسوي كتير كبير. اقول لك عادي اصلا عادي. أصلا مرة عادي. شايفين المزرعة صارت 3 ألوان. حلو يلا نكمل. وين؟ هاي 3 مزارع. هون غلطنا. أوكي شباب. هاي خلاص 3 مزارع. لسه شوي لسه. شو انت في عندك اشياء اغلاط. ثواني. خلينا نكمل. وين هاي البوابة تبعت الدجاج؟ من ورا؟ من هون تعال خليك من قدام. طيب بس اسكر هاد. افتح لي فتحة من قدام. بالنص حاول تكون. ايوه هون نحط 1. بس خلاص. وهون اوكي شباب. ثواني. هاي راح نحتاج نحط وحدة الثانية الأخيرة. لا ليش مو؟ عشان يكون بالنص أحسن. لا بس عبد السلام حاب أخبرك شيء. نعم. على ما أعتقد أنا شفت مشروم قريب عندنا فيمكن نجيب لنا بقرتين مشروم نزوجهم. أوكي. إيه هلا شباب خلينا نروح عند مكان الأبقار. أنا محدد علامته هاي الدار. فشباب شوفوا راح نروح ونجيب كل يعني الأبقار الحيوانات اللي عندنا وإذا يعني إذا كانت مكان مشروم نجيب لنا بقرتين مشروم ونرجع لكم. يلا هلا رجعت لكم شباب لبين ما جبنا كل شيء. طبعا رحنا على جزيرة المشروم وجبنا الأبقار وتعبنا كثير صراحة. وهي الدجاج وهون الخوارف كمان لوناهم أحمر وأزرق وأخضر وأبيض ووردي. بعدين زوجناهم. وهيك بكون عندك في البيت تطوير فيسبوك لا. وهيك بكون خلص الفيديو لليوم. لا تنسونا باللايك وشير وسبسكرايب. ومع السلامة. باي باي.